هي قبل كانت خير من تو. تو ولينا الاكثريه، ولينا كلي الشوك مع بعضنا، كي من مش من الاكثرية ما نحبوش الخير لبعض. والله عايشها انا هذه كل يوم، شوف فيها قدام عيني، وان شاء الله ربي يهدي. معناها ما عادش نحبوا الخير لبعض؟ مش الاكثريه، كيما نقولوا احنا يا ربي حاني عندنا الحقره في تونس. اعطيني مثال. والله هنشوف فيها انا كل شيء قدام عيني. علاش يقول لك المثل، شنو يقول لك؟ هو ما تاخذهاش ما عند جيعان اذا شبع، خذها ما عند جيعان لا، خذها ما عند شبعان اذا جاع. هكا ولا صحيح ولا؟ وان شاء الله ربي يهدي، احنا نقولوا. حكيت لنا شوية بالالغاز، احنا نحبوا هكا مثال خلينا نفهمه. ما نجمش نوضح خاطر اكثر مقابله، هو بالطبيعة التونسي يفهم، اخي ما يفهمش ما يفهم، هذه مش الغاز هذيك. تحكي على الجار، تحكي على الاخوه، شكون بالضبط اللي ما عادش عندهم حنيه معناه؟ على الاخوات. اي. والله موجود، ساعات تلقى براني خير من فوق براني، ساعات تلقاه خير من خوك، خير من اللي دمك ولحمك، خير من اللي يقرب لك. صحيح ولا لا؟ ومش الكل راه، ليش هاني عايشينها احنا، شنو تقول لي كيفاش؟ ما نجمش نحكي انا على روحي انا، اما فما عندي صحابي يعني. في العموم باي. عندي صحابي وكذا، ولا جات الحكاية par hasard يعني، هي مش شكلي وشفت يعني تقول بقيت دايخ في امري انا. احكي لي شنو الحاجة هكا اللي شفتها وقلت. يعني توجع. الاخرين عادي، هذوك واحد يعديهم. يبدا واحد مريض في حالوش وما يلقيش ما يلقاش يعني خواته، يعني يلقى عباد براينين لا تعرف ولا يعرف. دامي صاحبي هذا. توجع. شنو هي توجع؟ انا تو نحكي معاك لحمي شوك، انت توجع في القلب يعني كيفاش يعني يا ربي حاني براني تلقى فيه الخير واللي ليك ما تلقاش فيه خير، ومش الكل اما الاكثرية تو. يعني يبدا يشوفك متوجع ومهموم ويخزر لك وما يقول لك حتى شيء. ما رحمتش روحي انا باش نرحمك انت، ما رحمتش روحي باش نرحمك انت، شنو معناتها؟ تعرف فسر هي شنو معناتها؟ انا كحكي لي دختي امري يعني دخت قلت شنو معناتها؟ يعني سيرة الرحم. هي معروف، هي سيرة الرحم، هوين شكون يعرفها؟ مش الكل. تو يسمع شنو هي حكاية، هو قال له يعني ما انا ما رحمتش روحي باش نرحمك انت، وهو في حال وربي يزيد وربي يبقى عليه الستر، والدنيا فيها موت والناس كلنا سوا سوا، تخلقنا من التراب باش نرجعوا للتراب. معناها هو لابس عليه ويشوف اخوه متعذب ويعاني ويخزر له ويقول له كان رحمت روحي تو نرحمك. انا بطبيعتي انا خاطر قدامي جات مش واحد يحكي لي، يعني صاحبي هذا يعني حاجة urgence، هذا مش يعني واحد راسه وجعه ولا حاجة، السبيطار direct. الكلمة هذيك كيفاش كان وقعها على صاحبك؟ توجعت انا كي حكى لي، توجعت انا بكيت عليه خاطر صاحبي، اي بكيت عليه، مرض كاسح على الاخر، مرض نتاع موت نتاع حاجة urgence. شوفي انت بيتك اول مرة انا بصراحة نشوف هكاك، والله شفت كيفاش مريض دخت في امري، فهمت؟ قال لي نحب نموت، حتى نحكوا لبرا يقول لي قرابة خليني نموت في الدار خير، يعني يحس بحاجة غريبة، وانا نخزر له بطبيعتي شفته، مش واحد جاي يحكي لي ولا حاجة. الكلمة اللي قالها له خوه كيفاش وقعها عليه؟ كيف حسيته؟ هو بطبيعته نفسانيا تعب، ديما نواسي فيه انا وعزيز صاحبي وعندي الحمد لله باش نجم نحى عليك، خاطر الكلمة توجع في القلب، تضرب في القلب direct هذايا، يعني خوك دمك ولحمك، ولكن جيت مع براني تتعادى normal، خوك يقول لك ما رحمتش روحي باش نرحمك انت، شنو معناتها الكلمة هذه؟ ما عندكش تفسير انت، دوخ فيها امرك شنو هي؟ توجع في القلب ولا لا؟ انا لتو رسميتي تو يعني بقى في مخي، ما حابش يتنحى من مخي، المشهد هذاك تاعو هو صاحبي، هو يعني خويت الحمد لله. يعني قلت لك علاش انا عطيتك المثل، قلت لك ساعات تلقى براني خير من خوك. عطيتك المثل خاطر انا صارت لي قدامي صاحبي هو. ما نجمش نحكي لك المرض وشنو هي، ما نجمش ما نكذبش عليك. صاحبك تحسه مقهور من هالكلمة؟ اي حبش تنحاله من مخه، حتى في الخدمة ساعات ما عادش يحب يمشي. قال لي كي نمشي نخدم نحس في روحي بريد تعب ما نجمش. خاطر ما جاتنيش من واحد براني، فهمت؟ هو عنده اخو واحد؟ عنده اخوات. كلهم نفس الحاجة؟ والله تنجم تقول ما يخلوش الكل. مع بال فلوس، مع الصحة. الصحة شنو؟ الصحة هي تجيب فلوس، أما مع صحتك ما بال فلوس، ما على شنو الفلوس؟ ربي يسمع، ربي نواب، ربي كريم ورحيم. هو ربي خلقنا باش نتعاونوا. باش نعاونوا بعض، ما علاش احنا مسلمين ترى؟ انا الناس كله خيين وهاك الخبيزه ناكلوها تاخذ هذاك وهذاك وهذاك، فهمتني؟ تو ربي ينوب عليك من بلاصة اخرى. باش ندخلوا في موضوع اخر، راهو هنا موضوع كبير مش تفضل ولا بالرسمي انا عايشها من الناس تبع حتى الزوالي ولا يتبعوا فيه. ايش معناها يتبعوا فيه؟ يتبعوا فيه، فما ناس تبعوا فيه، شنو يتبعوا فيه؟ هذوما عباد عصابات، فما عصابات لهنا تاخذ ال carnet الابيض تجعل عليه في الملايين ومليون كذا باش ياخذ ال carnet الابيض ما عنده juste باش يتبع حتى الزوالي باش ياخذ ال carnet يتبعوا فيه. شكون المسؤول على الحكاية هذيا؟ شكون؟ وين المسؤولين؟ ما هو مسؤولين عندنا هكا ولا وينو حقك الزوالي؟ وين؟ carnet راهو juste باش يعدي بيه لا اكثر لا اقل. جي انت انا نعرف شفت عباد انا permis de place وكذا وعندهم ديار وكذا ومنا ومنا، هكا ربي يشهد قدام عيني، وليتهم يجبدوا في الشهرية من البوسه و carnet ابيض عادي بيه صاحبك لا، اللي هو يمكن لا مستحق 100%، مش مستحق 100%. بو متوفي، امه مريضه جلطت، ما تحركش لا يد لا ساق، ما تكلمش، هو مريض بطبيعته، بالطبيعة ما ماليش نعم، خاطر امه مرضت تو، امه ما عادش كانت صحيح تواجه فيه شويه، فما مرضت امه تو ما لا تتكلم لا تتحرك ساقيها. ان شاء الله ربي يشفيها يا ربي، انا جبدناها، ان شاء الله ربي يشفيها وكهو. مشيت لام اسمع بعد لام، سامعني قصتك على كلامك، تكذب عليك تقول لي لا خويا لا اختي، صحيح خويا تمام لام واحدة. يعني هو في الظرف هذا الكل واخواته متخلين عليه. والله نحلف بربي يعني فماش، لا والله ربي خلقك. القلوبك ساحت؟ ها؟ هالدرجة القلوبك ساحت؟ والله وراس اختي قلت لك نحلف لك بربي، راني انا مش هاي جت الحكاية par hasard، راك تشوف يعني العباد الكل جيت انا متعدي ولا على خاطر هو، ما نحكيش على روحي، يعني نحكي الحمد لله واحد عادي لاباس. ساحت الناس، ساحت قلوبها. ساحت والله وراس اختي. ولا ولينا في تونس لهنا تعرف الاكثرية تعيش بالمظاهر، يعني oui هاكا لابس عليه هذاك عنده هاي تنقضي له امور، وهذا زوالي اللي برا تو غدوه نعيطوا لك تنكلموك ما فما شيء. تزيت وانا برشا باش يقد ال carnet شيء، برا تنكلموك برا شنو برا تنكلموك. الناس ما عادش تسخف على بعضها. مش الناس الكل، راني انا قلت لك راه الاكثرية بصراحة يحب حتى عنده خبزه كيك لا واحد ما يعطيش معاه الخيان. وهذاك الرسول صلى الله عليه وسلم موصي على سبع جار هوين شو وربي يهدي. صح معليش القلوب ساحت بالطريقة هذيا والناس ما عادش تسخف على بعض. باش نقول لك انا وقتي ما تشوف انت ما تشوف شيء، ماكش قدام عينيك، هاك عايش وسط البلاد تعرف يعني كل شيء قدام عينيك، اما ماكش تدخل ماكش تاكل juste هنا. حسب رايك انت، حسب رايك تدخل حوم شعبي، حسب رايك انت شنو الاسباب اللي تخلي الناس تقسى قلوبها؟ يا ربي حني ولا باش ندخل في موضوع كبير تو وانا ما فهمت من الوضع بصراحة. الوضع في تونس ما شجعش، فماش جديد ماشيين فهمتني، ماني عايش معاهم العباد هذيا انا كل يوم وكا هو اختي، وربي يهدي. احنا نقولوا ان شاء الله ربي يصفي القلوب على بعض. لو نعطيوك هكا كيما العصا السحريه ونقولوا لك غير حاجة في طبيعة التونسي، شنو تغير؟ لا كيكا يعني بالغيب كان ربي سبحانه، عندي ما نغير يعني مش نغير، ربي في الوجود تخافش. خلق الحاجة اللي تزرعها في طبيعة التونس؟ تونس نحب العباد، نحب العباد الكل تخدم، الناس الكل خيان، الضحكة في وجه، تو الضحكة ما شوف حتى واحد يضحك بالي تعاد تو الكل. ساعات شوف واحد يقعد في الشارع يحكي واحدة، مرة تعدى واحد بجنبي يحكي، في بالي يحكي معايا انا مسكين يحكي واحد، منيش هذا؟ ضغط الدنيا معيش كل شيء غلي هاك تشوف. وكا تزرع في قلوب الناس لو كانت تجي عندك هكا عصا سحريه ولا تزرع حاجة اخرى؟ بالطبيعة الحنايه، اش خير من الحنايه؟ القلب يبدا ابيض فما تو والله. تونس 24 نبض الشارع التونسي.